السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ على خير؟ صحتكم مزيان؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم باحسن الاحوال بصحة جيده. مرحبا بالناس القدام ومرحبا بالناس الجداد، كلكم على راسي من الفوق البنات. فيديو جديد رائع زوين، واحد الوصفة البنات اكثر من رائعه، زوينة بزاف بزاف، خاصة بالتصبغ. اليوم البنات غنوجد معكم كريم ديال المعدنوس، كريم زوين بزاف، كيوحد البشرة، كيحيد التجاعيد، كيحيد النمش، كيحيد التصبغات. كريم ولا اروع البنات ديال المعدنوس، رائع، كيحفز الكولاجين في الوجه، زوين. هاد العشبه البنات راها اكثر من رائعة، زوينة بزاف بزاف بزاف. حنا كنتهاونوا بهاد المنتوج اللي عطانا الله سبحانه وتعالى، راه اكثر من رائعة البنات. المهم البنات بلا ما نطول عليكم، بقاو مع الفيديو حتى الاخر البنات، حيت راه الطريقة ديال الوصفة هي المهمة البنات. هنا البنات عندي ربطه ديال المعدنوس، راه ثمنه رخيص ما كيتعداش درهم البنات، زوين بزاف للتجاعيد، للتصبغات، النمش، اي حاجة للوجه البنات راها مزيانه، غزاله بزاف بزاف. يعني اي حاجة مضرة في الوجه ديالك راها كتصلح ليها هاد الوصفة، زوينة بزاف البنات. غادي نشدوه، غادي نقطعوه طريفات صغار بالعويدات ديالو، خليو العويدات ديالو البنات حتى هما راه فيهم الفيتامينات، راه زوين بزاف، كيحفز الكولاجين في الوجه، كيحيد التجاعيد، اكثر من رائعة البنات. غادي نديروه في واحد القريعه، هانتوما غتشوفوني اش غادي ندير له. غادي نديرو في واحد القريعه وغادي نطحنو ب mixeur البنات ولا لاي طحان كان عندكم. غادي نزيد له معلقه د الماء، كان عندكم ما ورد ديروا ما ورد، انا درت له غير الماء البنات. غادي نطحنو ب mixeur اولا بطحان كيما كان عندكم، المهم خصو يتطحن وصافي، يتطحن حتى يخرج لينا داك الماء ديالو، الماء د المعدنوس البنات راه اكثر من رائع، راه مبيض، كيحفز الكولاجين في الوجه، كيحيد التجاعيد، زوين بزاف بزاف. دخلوا قراو عليه وتعرفوا المنافع اللي فيها البنات، راه لا تعد ولا تحصى، رائع بزاف بزاف البنات. كيرطب لينا الوجه، كيحيد لينا الزيوت من الوجه، زوين بزاف البنات. والله العظيم راه شحال من حاجة كانت في عقلي غنقولها لكم ومشات ليا، والله العظيم البنات الا رائعة هاد الوصفة، زوينة بزاف بزاف. هاد المعدنوس هو غير يعني قليل باش كتشريه، ولكن راه فيه المنافع بزاف البنات لا تعد ولا تحصى. غندير معلقه ديال النشا، خديت 5 د المعالق ديال المعدنوس، غندير معلقه د النشا وغنحركها مزيان مزيان على البارد، وغادي نحطها في واحد المقيله وما غنحيدوش من حداها البنات، ما غنحيدوش من حداه حتى تعقد لينا ديك الكريمة، راه اكثر من رائعة البنات، زوين بزاف. غادي نديروه في مقيله وانا دايرة الماء، وغادي على بوطه مهيله غنبقى نحرك، ما غنحيدش من حداه حتى تعقد ليا الكريمة ديالي. ها نتوما شوفوا البنات، هي عقدات ليا الكريمة ديالي. الا وصلتي اختي حتى لهنا قولي لي من اين دولة كتشاهديني يا الحبيبة ديالي، الله لا يخطيكم، الله يطول عمركم، يحفظ لكم وليداتكم يا ربي امين، ويسهل عليكم باذن الله. هنا عندي معلقه كبيرة د الويفيرا البنات، معلقه كبيرة، هانتوما تشوفوا الزيوت اللي غادي ندير. عندي معلقه ديال الغريسيلين، معلقه الغريسيلين البنات، وغادي نحرك كلشي مع بعض. وباقي غادي نزيد اي زيت كان عندكم البنات، زيت اللوز حتى هو غادي نديرو، اي زيت كان عندكم ديروها البنات، اي زيت كان عندكم مرطب اللي غترطب لكم الوجيه ديالكم ديروه، حيت اي حاجة درتها هنايا راها مرطبه وكتحفز الكولاجين للوجه. اش نقول لكم، هذا الماسك اولا كريم البنات راها غزال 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 غزال. غادي نبقى نحركها حتى ينسجموا العناصر كاملين. عندي واحد كبسولة د الفيتامين E ضروري البنات منها، هذيك ضروري، هذيك كتحفز لينا الكولاجين في الوجه، كترطب لينا، كتبيض، كتحافظ لينا على الماسك البنات شحال ما بقى ما كيخسر ما والو. المدة الصلاحية ديال هذا الماسك 7 ايام ما تفوتوهاش البنات، حطوه في الباب ديال الثلاجة، ديروه يوميا يوميا البنات، ما تفوتوا حتى شي نهار باش تبان لكم النتيجة وترجعوا ترحموا ليا الوالدين. والله العالي العظيم واخا كتقول لي ما تتحلفيش، ولكن راه كنحلف على الصدق البنات وانا عارفه اش كنقول، حيت بان ليا على وجهي النتيجة. ديريها اختي مده 7 ايام. ورجعي رحمي ليا الوالدين، الله يرحم لك الوالدين. هذا ما كان البنات غادي نديرو في القريعه ديالي باش غندوز نطبق معاكم الوصفة على وجهي كما العادة البنات. اي وصفه درتها رانا كنطبقها على وجهي باش تشوفوا النتيجة على وجهي. انا ما كنخبيش وجهي وندير على يدي، انا اي حاجة درتها راه كنديرها بصدق وامانه وكنديرها في الوجيه ديالي، ما كاين ما عز ليا من وجهي، وانتم راكم عارفين الوجيه راه هو كلشي. ها نتوما شوفوا اللمعة يا البنات غير في اليدين ديالي شو كيخلي ليا اللمعة، اللمعة كتحمق يا البنات، اللمعة ولا اروع والله العلي العظيم. زوينة النتيجة، زوينة بزاف. انا بهراتني منين درتو وقلت من طبيعة الحال نوريها صحاباتي وحباباتي. هنا داك الماء اللي شاط ليا ديال المعدنوس غادي غنخليه نبقى نمسح به وجهي البنات، نمسح به الوجه ديالي. ودابا غادي نطبق على البنات، غنطبق معاكم بطبيعة الحال على وجهي كيما العادة. بغيتو ديروه كريم ديروه، بغيتو ديروه ماسك ديروها البنات. انا غنديرو ماسك وانتوما لكم الاختيار، بغيتو تباتوا به باتوا به، راه ما تخافوا حتى شي حاجة، ما هو الطبيعية ما غاديش تضركم في الوجيه ديالكم نهائيا. غادي نطبقها على الوجه ديالي وغنخليها 25 دقيقة وغادي نغسلها وغتشوفوا النتيجة ديالها اللي غتعطيني على الوجه ديالي، نتيجة ولا اروع البنات. ديروا تبقى غليظة، تبقى تكون غليظة شي شوية. عرفتوا البنات ناعمة، رطب غزال. صافي وبارد. انا راه اي حاجة كنخليها في الثلاجة حتى كتبرد ليا مزيان، عاد كنحطها على الوجيه ديالي، كتبرد ليا الوجه، كتحيد ليا التهيجات من الوجه. باش نقول لكم هاد الماسك اكثر من رائع البنات، راه كيحيد التصبغات، كيحيد النمش، كيحيد الخطوط اللي كتكون هنايا، كيحيد كلشي اي حاجة كانت في الوجه ديالكم ما غتبقاش. ولكن اختي المداومة، الله يسهل عليك المداومة، ما ديريهاش ليا غير نهار وتقولي ما دارت ليا والو. اختي تبعيها، هاد الوصفة كتبقى 7 ايام في الثلاجة صافي وكتحيديها، كتسالي الصلاحية ديالها، حيديها وديري وحده اخرى اختي. صافي غنخليها نص ساعة ورجع معكم بطبيعة الحال باش نغسل الوجيه ديالي، وبقاو معايا حتى الاخر البنات. ودابا البنات من بعد ما دازت نص ساعة غادي نحيدها معكم. هانتوما تشوفوا، شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله البنات، شوفوا اللمعة، شوفوا الوجه كي كيردو غزال كيحمق. هانتوما البنات اكثر من رائع. شوفوا يا البنات، شوفوا ما شاء الله، شوفوا اللمعة اللي تيخلي. والله البنات غير التليفون ما كيعطيش حق التصوير وصافي، والله العلي العظيم. عرفتي كي كيرد ليا الوجه كيحمق، بيض كيشعل كيشعل كيشعل، بيض بيض بيض، غزال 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 غزال. نغسل الوجه ديالي ونرجع معكم البنات. من بعد ما غسلت الوجيه ديالي، شوفوا البنات، شوفوا ما شاء الله، شوفوا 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 النظافة اللي في الوجه، شوفوا ما شاء الله، شوفوا شوفوا لك ال brillant اللي كيخلي ما كيتبقى حتى شي حاجة في الوجه، الوجه كيولي كيشعل البنات، ما كاين لا نمشه لا تصبغات لا تجاعيد لا حتى شي حاجة البنات. اللهم لك الحمد، الحمد لله البنات. الوصفة اللي كندير الحمد لله كتعطيني نتيجة انا، وكنتمنىكم البنات ديروها وتعطيكم حتى نتوما النتيجة، وتفرحوني وترجعوا عندي التعاليق وترحموا لي الوالدين البنات. هادشي اللي بغيت، الله يحفظكم ويحفظ لكم وليداتكم. كنتمنى هذا الفيديو اللي عجبكم ما تنساونيش بواحد اللايك والتعاليق الزوينة ديالكم اللي كتحفزني، ونقول لكم الحبيبات ديالي بالسلامة عليكم الى فيديو اخر باذن الله.